في فترة بطالة عالية من الأحسن حجز المناصب من أجل مواطني لبنان؟ طبعا طبعا. موافق غير موافق؟ موافقين اكيد طبعا. أكيد موافق، عشان المفروض نحن نشغل اليد العاملة اللبنانية على اليد العاملة الأجنبية. هيدا الشيء بوافق عليه بكل الأحوال، بحالة بطالة عالية ولا بطالة واطية بكل البلدان. في كوتا لكل المواطنين تبعونهم، وبس يكون في عندهم نقص بوظيفة معينة بيستعينوا بأجانب. بس لازم يكون كمان هدفه الاساسي انه يامن الاشياء اللي لازم تتامن لمواطنيه اول شيء، من بعد ما يامن لمواطنيه بيرجع بيشوف غير يعني ناس من غير بلاد. اكيد لازم يكون المواطن اللبناني عنده افضليه بهالحاله. بلاقي انه في كثير بلبنان بيقولوا انه نحن ما عم نلاقي شغل، بدنا نفل من لبنان. ليش؟ لانه ما اكثريه العالم اللي عم بيشتغلوا بلبنان منهم لبنانيه، وهيدا كثير غلط. انا برايي المشكله باداره الموضوع مش بالموضوع بحد ذاته. يعني اول شيء ما عم نعطي حالنا تنقدر نعطي غيرنا، وهيدا ببلش هون المشكله تبع لبنان. يعني دور الدوله انه هي تلاقي فرص عمل ومحلات للمتخرجين اللي حيتخرجوا بالمجتمع اللبناني. لازم يكون في كوتا معينه تيكون اللبناني تيكون عنده فرصه عمل. فاكيد يعني اذا عندك بوزيشن منصب بيقدر حدا يشتغل فيه، ليش بده يجي حدا اجنبي مش واحد لبناني؟ انا مع هيدا الراي، لانه اكيد المواطن اللبناني هو ببلده، يعني هو المناصب اللي لازم تكون له. وبعدين ما عندنا مشكله اذا كان في حدا من بلد تاني عنده خبره يساعدنا، اوكي، بس مش انه يجوا المواطنين اللي من غير بلدان وياخذوا لنا المناصب ونحن نقعد. اكيد هن ابدا من الاجنبي اللي بلبنان. اذا شركه مخصصه بدها منصب شيء كثير تكنيكال شيء معين، بلكي اذا فتشوا بلبنان وما لاقوا حدا لبناني تيشتغل بيقدروا يلاقوا عامل اجنبي. يعني الافضل يعطوا فرص عمل للبنانيه غير الاجانب، خصوصا بالاشياء اللي هي بتخص الشعب اللبناني. انا بوافق انه هون ببلدنا انه برايورتي نحن. يعني أنا رأيي غير موافق. اذا بدنا نطلع على الموضوع بطريقه سلبيه فينا نقول ايه، عم بياخذوا الشغل منهم في محل مزبوط، في محل قصص عم بتصير. الاشغال المانجيريال بوزيشنز كمان اكيد لازم تكون الافضليه للبناني، لانه برا هيك يعني برا اذا ما عندك ورك بيرميت انت لبناني عايش بامريكا كثير صعب توصل على مانجيريال بوزيشن. انه ليه نحن عم نعطي غيرنا ونحن عم نصير بدنا نسافر يعني لبرا. هلا ما بعرف شو بدي اقول هون، لانه المفروض اقول بركي انه اي اجري، بس بحط حالي محلهم. اذا انا كنت تنقول بغير بلد وكان في تنقول اوقات of high unemployment وانا I'm more qualified من غيري، then I assume انا مفروض يطلع لي هيدا الشغل. So no, I don't think انه مفروض ناخذ الامور بهالطريقه هاليا بقى. كمان عم بيشيلوا لنا شغل نحن ما ممكن نقدر نعمله. اللبنانية بدهم يكونوا مانجر. اكزاكتلي ميمي، انا بحسها اكثر ايجو من انه انا اشتغل ميكانيسيان. يعني في عالم مرات لبنانيه ما بدهم يشتغلوا، انه بتلاقي الاجنبي عم يشتغل احسن من اللبناني. اصلا مش من زمان كانوا حاطين على الراديو عم يحكوا عن هيدا العالم قيمتها كيف، انه في كثير لبنانيه they're not actually doing their job as in مثلا بينظفوا ميكانيسيان. كيف بده الواحد يعطي غيره اذا ما معه هو مثلا ياكل؟ في حالة حرب هل أنت قابل للدفاع عن وطنك؟ نعم أو لا؟ نعم. أكيد إيه، هيدا سؤال فيه إجابة عليه بسرعة. لأنه أكيد كل واحد بحب وطنه وربيان فيه، أكيد بده يدافع عن أرضه اللي هو بيكون فيها. طبعا إذا استدعى الواجب كلنا حنكون، يعني بالنهاية هذا البلد إلنا. لا عبالي، بس أكيد لا، لأنه أنا بفكر فل مش لإلنا البلد. إذا كان في شيء عن جد الواحد يدافع عنه. أنا بفكر فل هلا. أنا هلا بفكر فل يعني. ما بنهرب. أنت بتهربي معك تسافري؟ هلا انا بيجيني انفيتيشن لاني عندي باسبور، بس انه ولا مره رحنا، يعني حتى وقتها حرب تموز ضلينا هون، مع انه عائلتنا بكندا. انا عائلتي بكندا وانت كمان بامريكا. بدافع عن وطني، بس انه ماني محضره تدافع عن وطني. ما في حدا بحالة حرب منه جاهز بيكون. لا كيف بحب بلدي وهيك، بس لبعيد لبعيد. ولا مره عامله عسكر او شيء، فانا ما بقدر بعرف. Let's say yes، بس ما بعرف كيف. لانه violently no، بس
اذا في غير طريقه then yes. انه اكيد، بس انه do I have the capacity تا اقدر اعملها انه معي رشاش؟ نعم، بس كل واحد بدافع عن وطنه بطريقه، يعني يلي مش متدرب عسكريا بدافع عن وطنه بغير طريقه. And I don't fight necessarily with guns or stones or whatever, but I fight with words. And I don't shut up. أنا مثلا بالكتابة في أعمل يمكن بالدفاع عن وطني. حتى لو ما عندي ولا قسم من جسمي بيتحرك، أنا بدافع عن وطني بقلبي بكلمتي. إجمالا إذا صار الحرب كتير كبيرة واضطرينا الكل ننزل، أكيد الكل حننزل بالنهاية، هيدا بلدنا لبنان. هل تفكر في الاستقرار في الخارج؟ في أقرب وقت ممكن سأغادر لبنان، سأغادر في يوم من الأيام، لا أفكر في ذلك حاليا ولما لا، لن أغادر أبدا حياتي هنا. أنا باخد أول جوابين. في أقرب وقت ممكن سأغادر لبنان وسأغادر في يوم من الأيام، لأن إذا ما زبطت أول وحدة سأغادر في يوم من الأيام. هلا أنا بالمجمل ما بحب السفر، بس إنه مش مأكسة على الموضوع كليا. في أقرب وقت ممكن سأغادر لبنان. اسمنا نحن لبنانية، رح نروح حيلا بلد، ما رح تحس حالك مثل الواحد عايش ببيته. طب رح ياخد راحته ببيت مش بيته؟ لن أغادر أبدا. لا، أنا عم بفكر في إنه تكفي دراسات الجامعة، لأنه اللي بدي أدرسه أفضل أدرسه برات لبنان. كل سنة بقول سنة الجاي رح سافر، سنة الجاي رح سافر. إذا كان في فرصة برات لبنان أحسن من الفرصة الموجودة هلا، أكيد. أنا بفكر، أنا إذا بصير بس هلا ما عم نفكر. أنا إذا بصير في أي ضربة بالبلد، أي شغلة، أكيد بفل وبتكون هي النهاية ونو يرجع. رح ضل ناضل مثل كل الشعب اللبناني إني ما فل. طبعا لن أغادر أبدا حياتي هنا، لأنه نحن اللبنانية أرضنا بلبنان وما فينا نترك لبنان، وكل حدا بيظهر من برات لبنان نهايته رح يرجع لهون. أنا بحب لبنان ورح جرب قد ما في إنه ما غادر. لن أغادر أبدا حياتي هون. أنا دفنت لي حياتي هون، ولأنه أنا كتير معلقة بالبلد وكتير معلقة بأهلي، وأنا بفتكر إنه أهلي إنه هيدا ماي بوينت أوف فيو يعني. بس لأنه تشوفي إنك لأنه يمكن أنا كمان ولد وحيد، أنا بفتكر إنه أنا أهلي كرسوا كل حياتهم كرمالي، ومش إنه أول ما أنا أكون اندبندنت واجي فل أحمل حالي وفل. بفتكر إنه I owe them a lot، وخصوصا انه انا اهلي هلا عم بيكبروا ولازم ضلني حدهم. اذا كنت قادره الاقي الفرص اللي بدي اياهم بلبنان اكيد بفضل اني ابقى حد عائلتي. Having an experience outside of Lebanon is very important. بس at the end of the day بترجع يعني. يمكن ايه، بس في يمكن ما عندي مشكله ضل هونيك 5 سنين او 7 سنين او وات ايفر. بس ما بقول انه لا، يوما ما انا لو سافرت من بعد ما خلص كل شيء واستقر يعني رح ارجع لهون. بس نحن هون بلبنان هنا عم نوصل لمحل اذا ما عم نلاقي هالاستقرار وهالشيء اللي نحن عم ننبش عليه، اكيد بدنا ننبش على حياتنا بمحل ثاني. The country in which I want to be and I would like to be and I wouldn't like to be kicked out is Lebanon. المهاجرون نحو اوروبا الباحثون عن حياة افضل احتمالات يخونون وطنهم، اتخذوا القرار المناسب، سوف يصابون بالإحباط، هم عصريون، ينبغي أن يستطيع الإنسان اختيار المكان الذي يعيش فيه، لما لا، ولكن عليهم أن يرتقبوا العودة إلى بلدهم يوما ما. أخذوا القرار المناسب اللي هن ممكن مثلا لكبرتهم فوق بالدول الأوروبية بيعملهم مثلا واحد إذا صار بسن الشيخوخة طبابة ممكن يعملوا لهم إياهم، حتى إيفن عم بيطلع لهم معاشات. كل المهاجرين عم بيروحوا على العسل عم بيلاقوا بصل للأسف. سوف يصابون بالأحباط مثل ما صابني أنا. لا. إذا عالم بدهم يفلوا لأنه مبسوطين برا أو هن مش مبسوطين بهالبلد، خليهم يروحوا ينبسطوا بغير محل. اللي عاش برا ما رح يعيش برا كل حياته، رح يرجع على لبنان. وطبيعي يسافروا لأنه ما عندهم أدنى مستويات العيش مش مأمنة بلبنان. اللي فل من زمان بقي برا. ما فيك تعيشي برا، بدك ترجعي قد ما تروحي وتجي. ما في حدا بيضمك أكثر من وطنك، شو ما قدم لك. ما في وطن بديل عن وطنك.
فبعتقد هن عملوا الخيار المزبوط، بس لازم يرجعوا، بس يأمنوا حالهم يجوا يستثمروا هون، يمكن بفيدونا وبيفيدوا حالهم. فيك ترجع عليها فاكانس، بس ليش بدك ترجع عليها؟ كل انسان باستطاعته يختار المكان اللي بيعيش فيه وين بيكون مرتاح، ولكن لازم يرتقبوا بالعودة إلى بلادهم يوما ما كمان. اتخذوا القرار المناسب. انا بشوف انه ليش لا، بس انه لكن عليهم ان يرتقبوا العوده الى بلدهم يوما ما. انا بحس اذا حدا بده يفل، واذا حدا بده يبقى خليه يبقى، وخلينا ما نتدخل بامور العالم. اكيد مش غلط يعني، بس اكيد مش خيانه، لا. لما لا؟ لما لا؟ لانه احسن هن يكونوا مبسوطين بغير محل وما يعملوا مشاكل من ما يكونوا موجودين بلبنان ومش مبسوطين. بس حسب عيشته ببلده، يعني اللي هاجروا افترضوا عم تحكوا عن سوريا انتم، فينا نقول انه اخذوا القرار المضبوط. الاخوان السوريين يعني اكيد مش عايش ببلدهم هلا، فقرروا يهاجروا على اوروبا، اكيد سعيا نحو حياه افضل، بس يوما ما اذا مش الحال عندهم لازم يرجعوا على بلدهم. من نكره ما فيك ترجع.